بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إسلامتي أو علاج أو شر سليم أو يعني درمان ما تشتدينينا. إسلامتي قالك عالم، قالك علماني، قالك خدينا نياز، قالك بضمير، قالك بوجدان. طبيعي تابنا إسلامي وبحث إسلامي كانوا، وإسلامي طبعا تنا صاحدة بأنه إسلامتك بي السبب كأف ملتا أف خلكا أف علماء أف نظام السياسي هوصايا ومايا وأمكرنا بندستو وأمكرنا طبعا أتباع يعني كرنا كتبيجن جزء كي ملحق يعني بعربة ويام تركا ويام فارسة ويام كذا إلى آخره. دي بيج موان إنسان التاني أو بيوخ نيت بيجين دي بيجني هي نظان هي جاهل أو مؤتمرات سايكس-بيكو أو اتفاقية سايكس-بيكو لم يحضرها لا تركيا ولا طبعا فارس إيراني ولا عربي، أو مؤتمرات يجردان لتمزيق الأمة الإسلامية بشتي حرب عالمية ايكي اف خريطة سياسيات يدانان. هذه مؤتمر سايكس-بيكو لم يحضره لا فارسي لا إيراني ولا عربي ولا يعني تركي. اويوكو مصير ما يفي ملتي في شعبي هوصة تمزيق كري اويوكو اف كردا مثلا نقول كرينا بارشك تابعي فيرا وبارشك تابعي وهذا او اسلامي ولا نكريا او نظام اسلامي ولا نكريا او ديني ولا نكريا او غربي ولا كري قبله هنجو غربي ولا كري اويوكو هين تصلون وتسبحون بحمدهم أبواني ولكري اتفاقية سايكس-بيكو أوان ملته وصا طبعا برتكرو هاوت وكذا إلى آخره. وأوجي قبلنا كان هانو مثلا عربجي أكا تركجي أكا إيرانجي فرضا بيجن أمدي يعني دولة كردي دينه طبعا حتى أو بدنجي هل أو غرب قبولناك بيجتز خريطة سياسية دي تكتشت أم قبولناك نيوب كان هكذا. بس مروفي جبان مروفي طبعا يبكير نهاتي دائما سهام توي تيري توي موجهم بو أو رخي ضعيف يعني أو رخي أضعف أو نوير تيري تخوف كتوجيه بو أمريكا بو فرنسا بو بريطانيا كوان أف ملة تمزيق كريا أو ملتها بشتي يعني اتفاقية سايكس-بيكو وضع كرده لكريها كرتوسا بارشا كرينا عرب ديسا بارشا كرينا كينا 20 دولة 22 دولة همي عرب طبعا يولي كري هذا أو مقتات أو مؤتمر لم يكن يحضرها لا تركي ولا عربي ولا إيراني همي أو في غربي هنيا أبيوكو ودفين ما يعني بري مبدأ وي غربي وثقافته وي غربي وسياسته وي غربي وكو مال عالمي ويران كري حتى طبعا دي مايك يدوي هم بيجنا نقول إسلام الآن غائب منذ 100 سنة عن الساحة السياسية. أنتم أيها العلمانيون أيها الدهريون أيها القوميون 100 سنة أنتم حكام، لماذا لم تفعلوا شيء؟ أبا 100 صالة إسلامتي غايبة. إسلامتي نا قوانين إسلامي هنا، نا أحكام إسلامي هنا، نا دولة إسلامي هيا، نا أخلاق إسلامي هيا، نا تجارة إسلامي هيا، أبدا همي علمانية همي صرف. حتى أنظمة تنقوية عربية إسلامي كذا بنا دولة همي أنظمة مستورد همي دجي إسلامنا دجي قرآن باشا أبا 100 صالة علمانيون مش اشتراكيون هين حكمي كان هين إسلام غايبة. بوشي واتش دولة چنا كرينا بوشي واتش كيان درسنا كرينا بوشي 100 صال معنى 100 صال أبا يعني چند جيل طبعا ديشن. إذن أنتم كاذبون هين نيت دولتنا. بالعكس اسلام جارك سروشني اگر هاتو سبرا خل سر و عالم دانا شنيكو دولت و شنيكو يعني آلا و شنيكو احترام و شنيكو هويتا في خلقي طبعا دي در كبير. برای خب دي وقت اسلام حكم تكل عالم نظام شعب كردي قومي كردي قاد العالم كله قاد العالم بيقول قبولناك تو بيتشتكي بسيط يعني النافخوده. بس وقت نظام
نظام إسلامي سمح بأن يقود الأكراد العالم الكرة الأرضية أكثر من 80 عاما. إذن إسلام علاجه و چارەسەریە وقتی ام بگه به ناب اسلامت که این هاول بجنوام و امته و خلق بزرفنا في اسلامه اف قومتیه و اف علمانیه و اف اشتراکیه و اف لیبرالیه و كذا الى آخره اوان سموما وان جهرا وان افکارت هدام ناف عالم طبعا بجالات کن و على اساس اسلام اوی بسر خلقی اینای اسلام امی تخلفیت کرن اسلام كذا الى آخره اوه جاهله طبعا اوه نزانن اوه جی همو شوید تزانين که و اب مروفيت وصطاق بنشي طبعا دجمنت ملته او خيندارت ملته او اب حكامت اب عالم اسلامي حكمت كان او خيندارت حقيقي او نيارت حقيقي او دجمنت حقيقي او ميكروبت حقيقي بو في امه اسلاميه حتى ديمايك طبعا كسيدي يعني نيه نظام اسلامي نظام خود تعالى تبري خبدا حكامت خو چوا پروردت کرد حكامتون چند بغيرت و چند ناميسن چند خدان موقف و چند كذا الى اخره. مثلا ده بحث يكي شبتي يعني معتصم يكيش دولة خلفاء دولة عباسي بطبعا يعني نابجي نتاجي طبعا درجة ابا بكر كذا بس بري خب ده غيرت وان ما طبعا تأكيد كي حتى استبداد وان حكامة بصرمانة خلفاء وسلاطينة استبداد وان كان لعزة الشعب لخدمة الشعب لخدمة الوطن استبداد وان نكو بو يعني عمالات بو أجنبي أم بو طبعا أكد بيجن قوة أجنبية أبدا استبداد جي وقت وان كر وقت وان مثلا تسلط جيت كر هربوا رفعته إسلامي بو حماية كرنا أرض إسلامي بو يعني عزته بصرمانة بي السروي دمي فدابين هندقوا مثلا احتمال السلطان خليفة استبداد جي طبعا تكر هندقوا يعني بس استبداد وان جي طبعا يصب في خدمة الإسلام وفي خدمة الأمة نشبت استبداد حكامة أفرو لعمالة يعني بو أجنبي بو طبعا إنسان درامي وحتى ديمايكي كوا بين نظام الرخوة نظام الرخوة بجبه أفوا وطني إسلامي أبد حكمية الإسلامية كان أو بصرمانات كان همي نظام وان بجنة نظام الرخوة نظام الرخوة تشيا يعني نظام كان يمقتها الإسلام إسلامي طبعا نفت أو يعني تشيا أو مثلا نظام تعريفه ايكش وان تشتا يعني يتوكو تعريفها نظام الرخوة او حكمران يتلقون اوامرهم من الخارج يعني كاريوان وسياستوان وعمالتوان بو درفيا نبو ملتوان كذا الى اخره. علامات دوية وكو نظام الرخوة او نظام مبغوط او بيس او مدمر بو شعبنا ملات او حكام طبعا لا يستمعون الى آلام الشعب أبد جوه خنادنه ولينا زفرنجي هنجي احتجاج يجيب كان هنجي دنجي خبلند كان أبدا. وعلامات السياجي أو نظام الرخوة النظام الفاسد أبايا يستخدمون القوة لإسكات الشعب دائما أو وسائل محرم أو وسائل قمعي كارتنا دا مثلا منعكا ملتي خو كذا بني أو يعني نظام الرخوة. فهذا أنظمة نكاح حكمي المتكن عالم إسلامي أوانا همي يطلق عليهم نظام الرخوة أوامريتوان همي خارجا بس حكامة بصرمانا وقت السلطان يعني إسلامي عن خليفة كذا وقت استبداد جتكر كان استبداده لعزة الإسلام أوان هشت يعني زلت وعمالات طبعا بكسي طبعا نذكر برهندي قيادة بشري تكر حتى طبعا ديمايكي فدبيني مثلا إيكشبتي معتصم وقت جنكك يعني تستغيث به جن كيريا العمورية عمورية كيريا يعني الدف أنقرة كيريا طبعا قالك ديرة باشا أف قائدة بسلمان الكيريا سامراء كيريا العراق نبين سامراء ونبين أنقرة بهزارات كيلومتر طبعا باشا جنكك استغاثت بلا هل استغاثة بيت يعني شيء بس غيرته وان حكامه وإيمانه وان حكامه وسيرته وان وارتباطه وان بأرضه وان وعزته وان بإسلامه أو رأسا جهز جيشا بوچی جيش او كر چنكي او
خود بینید مسئول حمایت و شعبی دیکد و ناکد کس ظلمی لب کد و ناکد کس تعدای لب کد و ناکد کس خرابیان کد و ناکد کس تجاوز سرب کد اف شعبی های عزیز بن حکم وان و ناکد کده فالبر چنده اوی استجابه کرد. طبعا او انسانك بي يعني قايدك قالك محترم بي هما ابتني بصة يعني كوي انسانها قلم داد که او مروفت وکو هاتینا پرورده کرن السر عزت اسلامه او رابي جيشك طبعا درست كر وتوجه الى العمورية. طبعا اف مسافة هندا بلند يعني دريش بري برخاطرة يعني جنككي بيقبتو برخبدا حكام البصرمانة لا يهمهم المذابح الإسلامية على الشعوب الإسلامية. حاكم بصرمانة هندي بغيرات بأبرو هندي برجولات بي هندي بموقف بي هندي بدين بي هند إنسانك يعني كوتاي بهاتي قصراوي خانيوي حمايتوي يا درس بيت بلا وي 10 متر. طبعا بركة خينيل ملاتي بچن نكوينا مهمة نكوي طبعا هيج آستانك كذا إلى آخره. فأف حاكم هني طبعا بمرون كد بأنه كأف إنسانة توكل بن پرورده إسلامه كانت إنسانة يعني رجولتي الدف غيرتي الدف ظلاميني الدف يعني كنت بيجن كانت إنسانة نبيلا حتى رب جيشك يعني ذو عدد درسكت وبتشيت عمورية فتحكت وبيجن كيجي طبعا الإنقاذ كتن الملكي تيوفي الملكي يعني رومي. إذن إسلامتي نوعية أف حاكمة بي ناحية سخاوي بملتي بشعبي بريار دا هر معتصم بريار دا قلتي هر أزمكا پیدا بتناف ملتي من أقصاه إلى أقصى چه ظاهرك طبيعي بتزلزالك ليداد فيضانك رابيد بركانك بقيد يعني كنت بيجن تشتك سريع عالم بيت حريقك شب بيتن الهمو أجزاء عالم إسلامي أمرك دا كو بهتا تعويض كرن وقربو كرن يك يعني هالويقا بحالا نهلت أو عائلة أو إنسان أو تاك ملتي ويدا المجتمع ويدا البن حكمي ويدا يعني بجهيتا وياستي مثلا ضررك بيب كبير كو نهتا قربو كرن يعني منطقة كرخ يوم كنت بيجي التاريخ بيجي احترق عقر بربيه همو محلات وهمو دكان وهمو خاني صوتا يعني منطقة كرخ بغداد امر دا رجا دوی میزانیا دولتی بو تخصیص کرد همو دکان و همو خانی همی بویعات چونکه اوه مسئولیت اوه حکمرانی اوه کده الى آخری. وقت امام عمر يعني مسؤوليته وقت حطيئة جرتي حطيئة يعني شاعرك بكان يهجو الناس يعني يسب الناس في شعره يرتزق بالسب. طبعا وقت ويزاني امام عمر زاني جابوي فريكر قلت اعراض امتي يوي شعبي ازجي مسؤولم بچيكد في أمتي كونك نجري أزلم أنا مسؤول عن بكاء الأطفال في هذه الأمة مسؤول حتى عن حيواناتها مسؤول إن قلت باشا يعني الشاعر يهجو ويكتسب يعني كذا إلى آخره رزقي دهاتي السرفي في الشعر أبابكو بين هجو وخبر قلتن كذا إلى آخره حتى جارك طبعا يعني بحث شخصيتك كل شخصية كده محترم الزبرقان بن بدر طبعا ملفكش يعني وي أفشعر خان قلت دعي المكارم لا ترحل لبغيتها واقعد إنما أنت الطاعم الكاسي. أفشعر يعني هلوكي قلت يا الزبرقان أنت لست أهلا للنجدة تو العظائم كفؤها العظماء وأنت لست منهم هكذا تو صفتها هم أو تشبع نفسك وتجلس. طبعا أبا يعني هاب ذمك مظنة أبا هافتي زور إن الويري شو شكات كردف عمر الفاروق قلت في حطيئة هجمني هجوما عنيفا في الشعر بقول إن عمري طبعا قلت والله الشاعر نيمة هو زمان نيمة أنا ظانم هل في هذا الشعر يعني ذم أم لا. إن جاب حسان فريكر حسان أو شي خبير بالشعر ده قلت هري في شعراء في قلت حطيئة درباري زبرقان هل فيه مس لكرامته
قلت بله. فليرة يعني وان بصرمانا مسؤول بين حتى القرية بتشيكا، مسؤول بين حتى اگر مروفك خواوي نهاد با اوي خديد مسؤول برپرس بوچي اف شخصة يعني خواوي ناهد بوچي مايا رينشتي يعني حتى أبا مثلا مسؤوليته. فالبرفش عندي وقت ديتي حطيئة طبعا يسبوا الناس يعني الزبرقان شكات كري، وجاوب حسان فريكي قلت هل في هذا الشعر مس له؟ إنا قلت نعم فيه مس وقد بال على رأسه، يعني معناه بقى زور يكريت كيري زور كذا. إن رأسا إمام عمر أمر ده بحبسه، قلت هرن أبي حبس كان وندر كفيتبا وأخف نجي قلت أدفع عن بطونهم الجوع ولا أدفع عن أعراضهم، يعني أو سلطة أو حكمران مسؤول حتى سمعة عالمي وانا ممنوع تشويه بيت، ممنوع أو مجال بدنا هندك إنسانة أبيت خراب أبيت ترهات كو بحثي خلكيب كان يعني السوشيال ميديا مثلا نوع عالمي بينن يعني بكار بينن يعني بو إساءة إنسانة ناتشي بتشتغسا. فعمر الفاروق رأسا حبس كراو إنسانها بو چنكي قلت أنا مسؤول عن أعراض الناس، يعني حتى ديمايكي. فنظام إسلامي هذا حكامة وان وبربرسة وان وصى إنسانة عفيف، إنسانة يعني حلال خور، إنسانة خمخورة مثلا ملتنا. أكرتو بري خبدا يوان وبري خبدا ورعا دفوان حكامة هاي برانبري مثلا شعوبة وان دي تو تماشكي مثلا ايكش وان حكامة تاني دي بري خده وقت مسك يعني ايناي مسك يعني الناف مال قشتي من الغنائم امسك بانفه دفناخو قردا بهنا مسك نتشته. انا قلت يا امير المؤمنين يعني تشيا افا حتى قلت ماني المسك للشم وليس للاكل، ناتشي بيت حرام اسك حاكمه بصرمانه اسراب بهن كما مسك دون الناس. يا الويجي مصدر هل او حاكم برا خبدا عفته حاكمه مؤمنيه بصرمان جارك نساخ بيت ومحتاج هنجفيني بيت حكماء بوصف كالقوتي هنجفين جار السرية بوتا. إنا قوتي من هنجفينينا إنا قوتي بيت المال فيه يعني أزقة كثيرة، يعني أواني زور بيستو أكد بيش الأمانة. إنا قوتي أويا خلقية مال ملتية مال عامة. إنا قوتي يا أمير المؤمنين تشي هند هنجفيني بخبيني كدواء ما تشترى قوتي نخيتش نابد. إنا رابي دستافتي اجتمع أو جمع أعوان الأمة وطرح عليهم القضية. قلت أنا مريض وأحتاج إلى عسل، هل تسمحون لي أن أخذ كمية من العسل للدواء، يعني نفكي لو يتشكوسا إنا همية. قلت بلي ما إنا شنيكو بخو أو يعني هنجفينا يعني كدواء بري خبدا عظمتوان برنبري مالي ملتي مالي يعني حتى ايك شوان مسينكي بوغرم كير اوف يعني الآجر بسلمانه مطبخ بسلمانه ایناوی سوال که گوته اف آوا ول کیره گرم کر گوته ولا سر پلا او پلیت وکو يعني درست کریم بو لینان آزادی یا بسلمانه گوته او پل مال عام مال گشتیه او مسینگ تا چو تا سر يعني گرم کری از بی آوه دستن به جناشم الا از حقیه بدم حتی دیمایی که هاوان انسانا غصا تماشد کر غصا برای خود دا چه برای خود دا مال گشتی مال عام فالبروه چنده اوان ملت خوشی بختورد کر و اوجی چون التاريخ دا اوه انسانت عظيما انسانت برکفتنا. اذن اسلام چاره سر نه علمانیتو نه لیبرالیتو نه حتی دیمایی که و بسلمان جی بهنوان نایتو استراحت اخونا کن الا بنسبر اسلامی. و آخر دعوان الحمد لله رب العالمين.